انت نقول لك هاي قالت الغفيله قال الحساب يلي باغي حيوان حلال وتدور قيمه جميله بعد من تهريب الهلال ولا تشري شي للغفيله هب للفقراء لا صال والضايع وابن السبيل الواكلها ما كان حلال لا يسمع فيها قيله يلي توكل مال النظام وما تحسب عنه وقع حرام هذا راهو حق الليتام وحق العايب والعليله وحق الصابر ما قال كلام ولا ما عنده ما بيت ليله يلي عاد الخلق شفريك ولا يسخط بالسخط عليك وانت فيهم بالص عينيك ولا تلكث في الجميله ابسم يلي يرسيهم في كل مسا صباح وليله يلي عاد المرض يقتريك والسكر ماشي يطلع فيك والزغط يخنقك كل ليله تعال يا اخويا كفيك من الابرياء الفضيله يا مالي كرشك من الحرام مخزنة اللورة والقدام وبني تطيلات وفيلة لا بد من يوم المقام يوما حبوسا طويلة وكيف التوكل جيفة حيوان شبعوا منها فات الغربان هتقلقل منها كل ليلة كيف التوكل جيفة إنسان إذا جاء فوق ميلة كيف التوكل من جهنم الويلاتي ثم الويلة توكل حق ضعيف جيعان ما بركبوه شوفر طيلة توكل حق الشيخ الهرمان يرسل للفاتح كل ليلة توكل حق أصحاب الحمان المجانين على الصيلة توكل حق المعيق التام يستحي منهم عزرائيل تنطر من مستحضر مصران يبكي ويعيط كل ليلة تنص الجرح اللي نزفان وعيه لا يخشى من قيلة يعطيك الظرف هم والتام رانك خشيت ثقيلة ومحل بس من هذا الحرام وصارت فاضمة وقريلة صارت الكبيبة بالتمام والسرقة ما هي سهيلة قدامك نكير القدام والله يمك تكلف ليلة ليلة وجهك يعطي الألوان المداينة لا قرويلة والدور لا سراج ولا طوان والملايير الجبيلة وانت ذاله عند المقام أعمالك كانت رضيلة مثقل من قد الميزان وتجرك راكض ثقيلة إلى عتل عندك تخمام وللفكر تجيبك وسيلة ترقى يرسلك الفضام عندي الأعمال الرضيلة يلي باغي حيوان حلال وتدور قيمة جميلة بعد من تهريب الهلال لا تشرش الغفل.